السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم وصفه ديال اكليل الجبل او ديازير. ها هو هذا. هنا عندنا ديازير وعندنا زيت الزيتون. هاد الوصفه زوينه بزاف، كتصلح لالام المفاصل، كتصلح للشعر، كتصلح للناس اللي عندهم كحبه. غادي ناخذ كاسرول. هنا عندنا قياس ديال 2 معالق ديال اليازير، غادي نديروهم في كاسرول. وغادي نزيدو عليهم كاس ديال زيت الزيتون. وغادي نديرو هاد الوصفه غادي نديروها في بان ماغي. غادي ناخذ كاسرول، غادي ناخذ كاسرول فيها الماء، وغادي نديرو على هادي، وغادي نخليوها فوق النار. غادي نخليوها حتى يغلى الماء مزيان. وملي يبدا لينا كيبدا يدير الزيت، غيبدا يدير بحال الفقاعات، ديك الساعه غادي نحيدوه. غاديش نخليو الزيت حتى يغلى. صافي كنخليو هاد الوصفه حتى كتبرد مزيان، وكنصفيوها وكنديروها في قريعه. صافي كنبقاو ندهنوا بها شعرنا. كتليق كذلك الكحبه، وكتليق الام المفاصل كندهنوا بها. اللي عنده الام مفاصل كيدهن بها. الوصفه الثانيه كناخذوا اليازير وكنديروه في قريعه الدجاج، وكنزيدوا عليه قياس ديال الزيت. مثلا غناخذوا 2 معالق ديال اليازير ونزيدوا عليه كاس ديال الزيت، وكنديروه في قرعه الدجاج، وكنخليوه في مكان مظلم مده 15 يوم. صافي وكنستعملوه. هاد الوصفه زوينه بزاف، مجربه ومؤكده. الى عجبكم الفيديو اشتركوا في القناه وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ومع السلامه.